شيء طبيعي زهراء بالمستشفى. يعني بس مو طبيعي، شوفوا. القرآن هذا المسحب اهم من زهراء. اهم من العمليه. لا لا لا. شكرا مطعم مسحب المنصور، شكرا دكتور خالد. طبعا طبعا اعلانات انت حلوة؟ اي خطأ. يلا okay. والله اكله طيب. جربه طيب. انا ها لا اتباعكم ان شاء الله. قامت بعد شوي. كلش طيب والله شهد. شلون تعطين رايك؟ شكرا مسحب المنصور، مكانه مقابل مول المنصور. اكو وحده مدهنه واكو وحده لا، ليش؟ هذه الطريق. بكل صراحه والله العظيم. حيدر، هاي طاووق. فايت الزوج. هاي ما اعرف شنو ال order، لازم اقرا. جربيه. هو مكتوب عليها من برا، كل واحده مكتوب انه هي شنو. ها حيدر. بعدنا من شربه. انا هم اريد من هاي الطاووق، احب الطاووق. ما لاحتني هالشيء لحمه. ها هذا المسحب المسحب. ليش يمتى تعطي رأيك؟ رأيك يمتى تعطي؟ هذا المسحب. باكر ما تقدرين تاكلين كلها. بعدك ما صاحيه. والله ما من البنج، بعدك صبري. طيب. نامي، رجع نامي. لا صدق. والله. شلون تاكلين مكانه خالي؟ اي طاووق يعني مو قاص. حكي الاخرس. والله مكانه خالي، ها؟ ما بالضبط. موجود. حلو حلو. لا.